أصدقائي الأعزاء، أهلا بيكم في حلقة جديدة تخص الدفنية. زي ما انتم شايفين كده، ده كيس كان اوردر طالع فيه دفنية حية اهو. زي ما انتم شايفين بتلعب قدامكم، ودي الحاويات اللي فيها الدفنية. هنشوف دلوقتي الأشكال بتاعتهم كلها وهي بتلعب حية. ده الكبير وده الصغير، الفأس اللي حواليه نقط صغيرة بتتحرك كده، دي أمهات بالغة. والفأس اللي جنبيها دي ده الولدة بتاعتها. الدفنية هي عبارة عن أكل حي ممتاز جدا للدفن للأسماك. بيوصل للبروتين بتاعها ممكن يوصل ل85%. هو طبعا بديل قوي جدا للأكل المجفف وللأرتمي أو الأرتمي عموما، عشان فكرة ان الأرتمي عموما بتاخد وقت كتير قوي عقبال ما تتحضر، مثلا ممكن يومين وشوية. وكمان فكرة ان هي بتبقى في مياه مملحة، فبتبقى محتاج ان انت تغسلها من المياه دي وتبدأ تنزلها للسمك. وزي ما استاذنا الكبير قال كمال النمر، فكرة ان الدفني عموما بتبدأ الارتميا عموما بتبدأ تقل البروتين بتاعها يوم عن التاني من بعد الفأس بتاعها. فالدفنية بتبقى حل امثل في الحلول اللي زي دي. بصوا زي ما انتم شايفين ايه، دي بعد ما نزلتها في ميه عاديه عشان ابدا اكلها للسمك على طول. بتبقى زي ما انتم شايفين كده. هي بيبقى الفأس بتاعها لو عندك امهات بالغه بتبدا تفقس عندك من اول يوم وتاني يوم عادي، مفيش مشكله، بتبدا تشوف انتاج. ولو انت لسه بادئ بصغار زي دول الصغيرين اللي بيلعبوا جنبك دول، من 8 ايام 10 ايام بتبدا تلاقي في فأس جديده عندك في الحوض. كل اللي انت بتبقى محتاج توفره حوض عادي، مش محتاجين حاجه كبيره او حاجه صغيره. زي ما انتم شايفين انا بربي في نصاص قوارير بتاعه الميه، كنوع من انواع التوفير يعني. بس وممكن احواض صغيره، ممكن برطمانات حجمها معقول، ما مش هتبقى فيها مشكله برضك. اهم حاجه الارتفاع بتاعها يكون 15 سنتي، مش اعلى ولا اكتر، عشان فكره الترسبات بتاعه الميه، المواد العضويه اقصد. الغذاء بتاعها بيبقى سبرولينا جافه. ممكن تجيب السبرولينا المطحونه دي وتاخد جزء كده شعرايه على معلقه من معالق الشاي الصغيره دي، وتدوبه في كوبايه ميه، تكون ميه معالجه بمحلول مضاد كلور. اي منتج مضاد للكلور ما عدا المنتج بتاع السيف الامريكي. في طبعا محلول مضاد كلور استاذ كمال النمر عامله ممتاز جدا، بيبيع تقريبا 500 ملي، تقريبا عاملين 75 جنيه. حاجه ممتازه. وفي النوع التاني الاكل اللي بياكلوه، وفي غذاء سائل كده هو برضك استاذ كمال عامله. اللي ما يعرفش استاذ كمال النمر، استاذ كمال النمر تقريبا مزرعته في المعادي او حدائق المعادي بالاخص، وراجل في منتهى الذوق والاحترام. هو اول ما ندخل الدفنيه، وهو تقريبا ما هو الوحيد اللي عنده دفنيه في مصر. وبدات الناس كلها تاخد منه، فهو عامل منتج كده من صنعه يعني بفضل ربنا. في بكتيريا وفي اكل للدفنيه يحافظ على بقائها قدر الامكان. هبقى احط لكم برضك الصور بتاعه المنتج هنا للي حابب يطلب منه، مفيش اي مشكله، ربنا يزيد الناس. فهي بتبقى محتاجه لا اما السائل دوت اللي هو الاستاذ كمال عامله، بتحط لهم منه سنتي على تقريبا 10 لتر او حاجه زي كده. وفي مره في الاسبوع، مش هيحتاجوا اكتر من كده. والسبرولينا ممكن تدوب ربع معلقه شاي في كوبايه ميه كويسه، وتدلق منها على حوضك كلها او على البرطمانات اللي انت عاملها كلها او الحوض الصغيره او ايا كان المكان انت بتربي فيه الدفنيه ايه. ما تدلوش كله في مكان واحد يعني طبعا عشان ما يعملكش تكدس. ومؤخرا عرفنا ان احنا ممكن نربي كمان حلزون صغير من اللي هو بيجي مع الزرع ده. فكره الحلزون الصغير اللي بيجي مع الزرع ده، ده مش ضار خالص. هو فكرة بس ان هو بيتكاثر بطريقه رهيبه، وفي نفس الوقت هو لطيف. فكره ان هو بيسحب من المواد العضويه المترسبه في اسفل الحوض او اسفل البرطمان اللي انت مربي فيه او القاروره. بيسحب المواد العضويه دي، بيبدا ياكل فيها وبيقلل شويه. ممكن تحط نبات طافي يقلل لك امونيا شويه. ممكن تحط مثلا حته فوكس تيل، حته موس مثلا، تخليهم عايمين في الميه. الفوكس تيل ده نبات عايم كده شبه السيسي فلورا، بس هو نبات نيلي ولطيف جدا وبيتحمل ظروف كتير قوي، بيعيش من غير ضوء برضك مفيش مشكله. وهيبقى فيه شويه بكتيريا هتنفع للغذاء للدفنيه، وفي نفس الوقت يمتص شويه من الامونيا اللي موجوده، يقلل نسبتها في الميه عشان ما تعلاش منك، عشان نسبه الامونيا لما بتعلى بتؤدي لوفاه الدفن حتميا. فانت الموضوع بيبقى لطيف. الغذاء اللي هو السائل دوت اللي انا هحط لكم صورته، وحطيت صورته من شويه، هي فكره ان هو بيبقى فيه اكل باستمرار، عشان الدفنيه لو ما لقيتش اكل لمده يومين ممكن تموت وما تقدرش تعيش معاك. فلازم باستمرار يكون في عندها اكل. فزي ما احنا اتفقنا كده، لازم يكون في اكل ما يبعدش عن يومين 3 عشان خاطر تقدر تبقى في اكل باستمرار. كده انتوا شايفين، زي ما انتوا شايفين الميه بتبقى خضرا اهي، وساعات بتميل للبني لو انت في مواد عضويه كتير في الحوض او المكان يعني.
طول ما انت شايفها ان هي كده يبقى في اكل موجود. سبرولينا دي الاخضر ده كده سبرولينا محطوطه في الحوض. لو وصلت للدرجه اللي انتوا شايفينها دي كده ما عندهمش اكل، لازم احط لهم اكل عشان ياكلوا. لو ما فلازم على قد ما نقدر ما نوصلش الموضوع ان هو يبقى الموضوع شفاف قوي كده زيه زي الميه الطبيعيه اللي احنا بنشرب منها. لا، لازم يكون على طول في ميه. شفتوا في درجات اخضر زي ما انتوا شايفين اهو. لازم يبقى على طول في اكل بيتحط. انت ممكن كل يوم تحط، مش هتبقى خسران حاجه يعني. كل يومين تحط شعرة معلقه كده سبرولينا على ميه وتقلبها وتنزلهم. ولازم طبعا عشان احنا في الشتاء زي ما انتوا فاهمين، فكره ان احنا لازم نضيف سخان ضروري. من غير سخان صدقوني هتقع منكم. انا مش هكدب عليكم، وقعت عندي كذا مره وحاولت ان انا الحق الموضوع. ميزه الموضوع ان هي بتعيش من 18 لحد 26 وممكن كمان معاكم ل 28. بس الجو المثالي بتاعها 25 26 27 في الرنجات دي. و25 26 انسب حاجه عشان تقدر تفرغ بأريحية، ما يبقاش فيها اي مشكله. لكن هي تعيش في 18 عادي، بس هتبقى في حاله فريز كده، يبقى في حاله تجمد. ممكن تكون ميته، ممكن تكون عندك حالتها موجوده. يعني انا عندي ماتت حرفيا في الاحواض كلها، واستغليت الميه اللي موجوده ما رميتهاش، وبدات ان انا انتقي منها او ابعد عن فكره الترسبات اللي موجوده في قعر الحوض، واخد من على الوش كده ميه وشويه بالشبكه وبتاع، عشان خاطر ايه ابدا ابني بيهم حوض جديد. وبنيت حوض جديد وفيه سخان وبتاع، بدات الموضوع يمشي تاني ويكمل تاني ويعيشوا تاني ويطلع منهم تاني كميات، مفيش اي مشكله. فهي لطيفه جدا، غذاء متكامل مستمر. طبعا هو ما يغنيش عن الاكل المجفف، عشان برضك ايه يبقى انت بتدي كل الانواع الفرايتي او التنوع مطلوب برضك. فلازم فكره اللي يبقى عندك تنوع في الاكل عموما، عشان خاطر صحه السمك عموما ما تتعودش على حاجه معينه. بس وزي ما قلت لكم فكره البروتين العالي بيفرق كمان مع صحه السمكه والالوان بتاعتها. بيدي الوانات خرافيه ممكن محدش يتوقعها اصلا. هيفرق معاك في الفيترات وفي الجابي، الحاجات اللي هي فيها الوان اوفر، فبيفرق معاك جامد في صحته وفي الالوان بتاعته. فالموضوع جميل ولطيف، بس خلونا بس نمسك نقط كده على جنب. احنا عرفنا خلاص ان هي ممكن تعيش معاك اصلا في ازازه انت قاطعها بالنص، مفيش مشكله. بس خلينا متفقين ان انت هتجيب لها برطمان كبير، هتجيب لها حوض ازاز، هتجيب لها نص قاروره، هتجيب لها حاويه بلاستيك، هتعيش معاك مفيش اي مشكله. بس اتفقنا ان احنا هنحافظ على درجه الحراره في الشتاء، وفي الصيف عادي هتعيش معاك من غير سخان، مفيهاش اي مشكله. في ناس بتنصح بسكريه او بتقول سكريه هواء. انا جربتها عندي وماتت، ما نفعتش مع سكريه الهواء خالص، حتى لو السكريه بطيئه جدا، حتى لو خرطوم هواء لوحده بيطلع فقاقيع بسيطه برضك، ساعات بتتزني في الفقاقيع دي وتموت. فانا ما انصحش بموضوع الفقاقيع عموما. ممكن وانت بتدلق الميه كل يوم يوميا بميه جديده معالجه بمضاد كلور، ما فيهاش كلور ولا كلورامين، وبتصب كل يوم بالليل ربع كوبايه نص كوبايه على حسب الحاويه قد ايه او حسب المكان انت فيه، ده كده يعتبر تجديد هواء. ممكن تجيب سرنجه من الكبيره اللي هي الرايل بتاعه التاكيل دي، انا بسحب بيها الارتميا او الدافنيا، بسحبهم من خلالها. ممكن تملاها هوا من بره وانت واقف كده في الطبيعي، وتروح ضخخها مثلا واحده واحده في كل حوض كده جزء، ده كده يعتبر برضك تجديد للهواء، مفيش اي مشكله. فاي طريقه تجدد بيها الهواء للدفنيه ما عندوش اي مشكله فيها، يتعامل معاك عادي. وكده كده هو ما بيحتاجش نسبه اكسجين عاليه قوي لدرجه ان احنا نجيب فلتر او سكريه للحوض، لانه كده كده هيسحب كل ده وكل ده هيموت. ما بيحبش التيارات العاليه، لازم يكون قاعد في مكان مستقر زي ما انتم شايفين كده. ايه تاني يا رب مش عايز انسى اي حاجه. هيبقى متوفر برضك PDF كده، هبقى اسيبه لكم عشان لو في اي حاجه مع الوقت ابقى بحدثه على طول. ممكن ابقى احطه في الكومنتات او في اي حاجه، هنشوف لسه الموضوع ايه. او ممكن على جروب الواتساب، هستناكم كلكم برضك على جروب الواتساب بيبي شارك اكواريوم. لو محدش عارف برضك ممكن يسالني، ابعت له اللينك بتاعه، تنوروني طبعا. ولو في اي حاجه انا تحت امركم في اي استفسار. ممكن برضك اكون سقطت معلومه نسيت معلومه، برضك انا تحت امركم في اي وقت على الواتساب او على الجروب. ممكن تسألوني فيها او في البرايفت، مفيش اي مشكلة. بس اتفقنا ان احنا هنحط سخان، درجة الحرارة تبقى 25 26 كده في الحدود دي، ما تنزلش عن 4. بس فدرجة الحرارة ما تقلش عن كده، يكون ارتفاع المية 15 سنتي، لا اكتر ولا اقل. خليكم في سيف سايد، عشان بحيث انت لو سحبت مية تحط مية، فالموضوع يبقى لطيف. فكرة العضويات او الامونيا عموما اتحلت. فكرة الامونيا اللي مترسبة في الحوض او اللي بتؤدي ان هم يموتوا بشكل وحش يعني، او فكره الترسبات بتاعه الاسبرولين عموما او الاكل بتاعهم.
اتحلت خلاص. الاستاذ كمال كان بيتكلم في حته ان هو ممكن تضيف لهم حلزون صغير من اللي هو بيجي مع الزرع ده، كده كده ده بياكل مواد عضويه اصلا، فهيمتص الكلام دوت من على الحوض ومن على حتى الطبقه الريم. هو بيعمل طبقه ريم كده لما بيكتر وبيزيد، بيعمل زي طبقه ريم بسيطه كده على وش الحوض. دي مع استمرار ان انت بتضخ ميه جديده، مع استمرار ان انت حاطط حلزون صغير بياكل من حلزون صغير. ما حدش يروح يحط قبل سنيل ولا اي حاجه، لا يعني حلزون مش صغير خالص، ده اللي هو ما يأذيهاش او ما يعملش مشكله، وفي نفس الوقت هو بس بياخد المواد العضويه الزياده. وممكن نحط نبات طافي، نحط موس، نحط فوكسيتيل، الكلام ده كله هيعيش معانا وهيسحب امونيا زياده ومش هيبقى الموضوع فيه اي مشكله عليهم. بالعكس ده هيعيشوا في بيئه لطيفه متكامله ما فيهاش اي مشكله. لما تيجي تسحب بقى الدفنيه، ودي حاجه مهمه جدا في ناس كتير كانت بتسال فيها، فكره ان انا بسلط كشاف الموبايل او اي كشاف صغير، لمبته صغيره كده، مش كشاف ضخم يعني، لا كشاف لمبته صغيره، اصدرها في الحوض من الجنب، وكلهم بيتلموا على الضوء حرفيا، يعني هو بيتلم على الضوء حرفيا، واسحب بالسرنجه القدر اللي انا محتاجه، واروح ضخخ بقى بالسرنجه الرايل الكبيره دي انا قلت لكم عليها. وهتلاقيها عند اي صيدليه او اي مستلزمات طبيه. وممكن السرنجه العاديه برضك تشيل منها السن وتتعامل بيها مفيش اي مشكله، بس السرنجه الرايل دي احسن وهتفيدكم، ومساحتها كمان كبيره عشان اللي عنده احواض كتير يقدر يستخدمها. هتسحب بيها من جهه اتجاه الحوض، وتسحب اللي انت محتاجه مفيش اي مشكله. واللي اتعامل مع الارتميا هيفهم دوت، وهيتعامل معاه ده برضك نفس النظام. فيعني بصراحه دي حاجه ممتازه وفوق الممتاز كمان. ارجو ان كل الناس تبدا تشتغل فيها وتفهمها وتتعامل. فانا بنصح كل الناس ان هي تبدا تجرب فيها، يعني لو توفر عندي مفيش اي مشكله لو حد عايز. وكده كده استاذ كمال النمر الموسوعه، يعني تقدروا تطلبوا منه الكميات اللي انتوا عايزينها. تقريبا بيتراوح سعرها تقريبا 125 اعتقد. وعنده برضك سبرولينا مطحونه لو انتوا عايزين تطلبوها منه برضك، جودتها محترمه قوي، عشان ده غذائها الاساسي. وكمان عامل الغذاء الجديد اللي هو السائل ده، حاجه محترمه جدا. العبوه برضك 500 تقريبا، عامله 100 جنيه. فبس ربنا يوفقكم ويكرمكم يا رب، ما اكونش ناسي اي حاجه. دي كل التفاصيل اللي تخصها، طالما توفرت لها المكان المناسب مع درجه الحراره المناسبه، مع اكل باستمرار، ومع ضخ هواء باستمرار، ايا كان هتضيفه بالميه او هتضيفه بالفقاقيع الهواء اللي انا قلت عليها، هتفضل تعيش معاكم، مش هيبقى فيها اي مشكله. وهتسحب وتاكل بيها الزريعه بتاعتك من اول عمر يوم، بعد يعني عمر يوم سباحه حره، من بعد ما كيس المح يخلص هيبداوا يسحبوا. حتى لو فضلوا موجودين الكبار عادي، لما الزريعه تكبر هتاكلهم، وهيبداوا ياكلوا من الصغيرين. يعني انتوا شفتوا كيس زي ده، بص فيه احجام متفاوته، لو فضلتوا ركزتوا فيه امهات وفي حاجات لسه فأس جديد، فمفيش اي مشكله. وخلي بالكم هي يعني شبه مخنثه، يعني هي ما بتستناش قوي ذكر وانثى والكلام ده كله، لا يعني هي لو ما لقيتش حتى ذكور في المجموعه، هي بتلقح نفسها وبترمي البيض، وبالفأس بيطلع ومفيش اي مشكله يعني. فما تقلقوش من الحته دي خالص، لا عادي ممكن تتعامل بيها مفيش اي مشكله. يا رب اكون فدتكم ووصلت المعلومه صح، ما يكونش فيها اي مشكله او غلط، عشان ما يبقاش فيها ضرر لحد. فربنا يكرمكم ويوفقكم لكم كلكم، وادعوا لي وادعوا لنفسكم بالبركه والخير والسلام يا رب. ولو في اي معلومه ما تنسوش تسالوني فيها، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس وعمل لايك على الفيديو ده، وسيبوا لي رايكم في الكومنتات. سلام.